في هذه السلسلة ديال الفيديوهات غادي ندويو على شنو هي ال sous-location في المغرب، les Airbnb arbitrage، ما كتسمى في كتسمى ال arbitrage. كيفاش دابا نتايا ما عندكش كتقول هذا Airbnb راه حاجة مزيانه، mais انا ما عنديش الدار، ما عنديش فلوس باش نشري دار، ولا ما عنديش ديك 30 مليون اللي نسبق للبنكه وندير كريدي، ولا لا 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 ما عنديش فلوس. يعني كيفاش تستثمر في العقار وانت ما عندكش الفلوس، داك الفلوس الكبار باش انك كدير Airbnb. Airbnb فيها 3 موديل، ثلاثة ديال ال business model ديال Airbnb. كاين هو داك اللي عنده فلوس كيشري دار وكيكريها Airbnb، هذا كيتسمى ال host. كاين اللي ما عندوش الدار وكيكريها عند واحد السيد عنده دار كيكريها عنده longue durée وهو كيديرها courte durée، كيفرشها وكيديرها، كتسمى Airbnb arbitrage. وكاين اللي ما عندوش كاع هادشي، انت هو الحاج ياك عندك دارك وانا كنتكلف بها وكتعطيني 20%، هذه كتسمى ال co-hosting. نوريك الطريقة ديال واحد ما فاهم حتى شي حاجة، عندك 8 10 مليون وباغي دير Airbnb، اللي هي كديرها بواحد الباب ديال ال sous-location. OK. ال sous-location شنو هو؟ هو انت ما عندكش الدار، كتلقى واحد السيد عنده الدار، كتمشي عنده، حاج انا راه باغي نكري الدار عندك وباغي نديرها location courte durée، يعني باغي نديرها شقه مفروشه. لا كيفاش، لا هذاك الساعات غادي نجيك نوريك كيفاش تقنع هذاك الحاج، كيفاش تعطيه كاع دوك المخاوف اللي كيخاف منهم. انا عندي لك الجواب ليهم، تبعتها على الاخر هاد السلسلة غتفهم بزاف د الامور ياك. من بعد ملي كيعطيك السيد الدار، انت كتموبليها وكتحطها في les plateformes بحال Airbnb وبحال Booking اولا les réservations directes. هادوك الفلوس اللي كيدخل انت كل راس الشهر كتحيد منهم فلوس الكرا، كيتحيد منهم les charges ديال الضوء والماء والويفي وال femme de ménage زعما داكشي ديال ال femme de ménage، دوك les articles ديال papier hygiénique، javel، سانيكرا، les charges ديالك، les charges ديالك كتحيدهم، وداك la somme اللي كيبقى عليك هو ال profit ديالك، هو الربح ديالك. كاينين دابا باش نقول لك واحد الواقع، كاين حاليا كاين اللي في Airbnb arbitrage كيضرب بين 15000 و 18000 درهم net profit. لا ماشي net profit، في ال chiffre d'affaires، في ال chiffre d'affaires كيحيد منها 6000 درهم او 7000 درهم ديال السيد، ما باقي كله رباح ديالو. هذاك ما باقي كله رباح كيضربوا مثلا، هو normalement هذا ال business ماشي ديال دير appartement وحده وتزكى. الا غدير appartement وحده وتزكى بلا ما دير كاع بصح كتلعب على الكثرة. مثلا بحال واحد باغي يدير location de voitures، اقل حاجة شنو كيقولوا ليه في ال cahier des charges؟ 5 طوموبيلات، 5 طوموبيلات، ما هي 5 طوموبيلات هي هو اقل حاجة. وفين كاين الربح عند مول location de voitures؟ عنده في ال parc كيكون كبير، كيكون عنده بزاف ديال الطوموبيلات، فهمتي؟ باقي ال risque ديال صحاب location de voitures mais ça n'a rien à voir بال risque ديال les apparts. ال risque راه انت كتخرج طوموبيل دابا 80 مليون تقلب لك غدا، يعني بالنسبة للدار لا، فهمتي؟ وانت اصلا مسكين واخدها كريدي، المهم la galère ديالهم بوحدو. قلت لك عندك الرباح، عندك الرباح في العدد ديال les appartements، ماشي في appartement واحد. على دير appartement واحد بلا ما دير. ولكن صعيب تجيب مثلا، كيف بغيت نقول لك، فلوس الكرا ديال بزاف les appartements. لا كتبدا بوحده، voilà كتبدا بوحده، كتفهم ال business comment ça marche، كيفاش غادا، ما كتبقاش مستاغني في هذيك، كتزيد واحدة اخرى. لقاش علاش هنا هذه ربيتي ال client ديالها. كيولي دابا مثلا جايك client من طنجه وجايك client من مثلا من اكادير وجيني في نفس النهار، اش هاد واحدة غتقول لي عندي، وحده غتقول لي لا اسمح لي، مشى ضاع client، مشى عند واحد اخر. المهم رزق الله، غير كندوي على الا بغيتي تكبر، الا بغيتي تكبر راه ما غاديش تكبر بدار وحده، لحقاش فهمني. دابا في المجال ديال l'hospitalité مثلا كتبغي تبيع اوطيل، ما كيقولش لك شحال المساحة ديالو، شحال فيه مترو، كيقول لك شحال من clé، شحال من ساروت، يعني شحال من chambre. هذوك هما المتروات، هذاك هو la base ديالو، كيقول لك شحال من chambre. فانت الا كدير ال Airbnb arbitrage، ما نسولكش انا شحال كتربح، نقول لك شحال عندك من دار وانت بديتي. هنا ملي كتلقاه بادي 3 سنين 4 سنين وكيقول لك عندي 3، كتقول لي هذا كيتفلى. زعما normalement 3 سنين تكون عندك 15 pièce. هذا راه الموت، هذا راه فنيان فنيان. كيكون عنده خمسة ديال الديور في العام، خمسة ديال الديور في العام. عاد كيكون عندك team، عاد كيكون ماشي كتكون انت بوحدك، انت راه ماشي. حيت كنت سمعتك واحد الفيديو، قلتي شي صاحبك مثلا، كنتي قلتي له مثلا بيع كاع هاد les appartements ديالك ودير اوتيل وشي لعبه، وقال لك لا، انا راه كل Airbnb كل عام تيخلي لي appartement. شي قصة بحال هكا كنت سمعتها، ياك؟ هذا في واحد البودكاست، ولكن هذاك ما هو هادشي ديال les appartements meublés هي غير هذه هو واحد المرحلة ما خصكش تطول فيها. دابا في l'arbitrage ما خصكش تطول فيه، يعني max واحد 10 8 سنين خصك دير شي حاجة ديالك، دير رياض صغيور ديالك ولا دير اوتيل صغيور ديالك ولا دير appart hôtel اللي باش كيكون عندك كلشي مجموع، ماشي شي حاجة اللي Air BNB تقدر توصل لديك المرحلة ديال مثلا دير petit رياض ديالك ولا اوتيل ديالك. آه. ولكن ندوي معاك انا خير مثال زعما. انا عندي اوتيل، ولكن عندي اوتيل، فهمتي؟ داخلة. اه، عندي اوتيل في الداخله، mais كدوي على واحد 8 سنين ديال Airbnb arbitrage، en général arbitrage وال co-hosting، اش ملي كيدخلوك الفلوس بزاف من كل appartement، صافي ما خصكش تبقى هكا. يا انك تمشي لشي مدن اخرين وتبدا تحل دير l'arbitrage ديالك، يا انك دير شي حاجة ديالك وتبقى زعما في بلاصة واحده. كلشي مجموع في دقه واحده، فهمتي؟ حتى كيبان حتى وقت ما كتبغي تبيع، لحقاش هادشي ديما كيخصك دير واحد ال plan ديال l'exit. وقت ما بغيتي تبيع، مثلا بغيتي تبيع اوتيل، كتبيع، يعني كاينه شي حاجة كتباع، شي حاجه. دابا انا بغيت نبيع لك اوتيل، باينة اوتيل ها شحال كيدخلها، باين produit مقاد. الا بغيت نبيع لك ال Airbnb arbitrage، اش نبيع لك؟ نبيع لك شي حاجة ديال الناس ولا نبيع لك شركه؟ ماشي شي حاجة ملموسه. يعني انت ديما الناس ماشي شي حاجة ديالك. مزيان، هي مزيانه ال Airbnb arbitrage، مزيانه تصور منها فلوس. en fin de compte لا انت لا انا لا هذا اللي كيتفرج فينا، مول الدار كيقلب على الفلوس وحتى انا كنقلب على الفلوس. هذا en fin de compte هادشي علاش كنقلبوا، على الكاش يدخل ليا، ماشي انا ماشي جمعية خيرية ولا. راه c'est vrai، هادشي اللي خاصك تامن به. زعما ما كدير واحد ال business انت كتقلب على الفلوس، ولكن كتقلب على الفلوس بالعقل، ماشي بالجهاله، ماشي بالحرام، كتقلب عليها تكون نقية. مرزمة. ماشي. Donc اسيدي قلنا كيفاش غتقنع هذاك السيد مول الدار. وكاين واحد الغموض قانوني، كتقول هادشي ماشي قانوني، ياك؟ كيجيك داك شوية ديال الضباب، هادشي ماشي قانوني في المغرب، كيفاش غيدير معايا السيد؟ واش خصني نديرو contrat؟ oui، bien sûr خصك دير contrat. ضروري. دابا الاغلبية كتلقاه كيدير l'arbitrage وما كيعلمش مول الدار، ومول الدار كيجي راه باينه انت راه ما غاديش تعلم مول الدار وغادي تحط ليه دارو في Airbnb. راه c'est normal، راه انا غادي ندخل غادي نلقى دار، نقول هذا الحيط راه ديالي، نقول هذه راه داري مديوره في Airbnb، ياك؟ فاحسن حاجه، شوف، امن واحد القضية بان راه رزاق الله. انا غادي نجي باغي ندير شي حاجه، ما باغيش نبيع، ما غاديش نبيع لك الممنوعات ولا شي حاجه. المهم يكون الوضوح انت وداك مول واضح، انا وياك صاحبي، السلام الحاج بخير، اللي كاين اللي كاين، انا باغي ندير sous-location. مسلكك ما مسلكك. غادي نديرو contrat وغندير فيه بان عندي الحق باش انني ندير ال location courte durée، وقت ما بغيتي دارك ها هي، صافي. تكون clair معاه، ماشي نتخبى عليه، لا ولا قلتها لي في الاول ما غاديش يبغي وما كنت على حاجتك. في الاخر انت غتحط واحد 7 المليون ديال الفراش، من بعد غادي يجيك السيد يقول لك اش كدير في داري وانت هزيتي الفراش وانت كتخربق، ما عندها حتى معنى، من الاخر ما عندها حتى معنى. كيقول لك ذاك المثل، اول شرط اخر نور. اه لا، العادي. بغيتي اخويا انا ها باش غنلتزم ليك، ما بغيتيش صافي الله يعاونك. زعما ماشي غير دارك، ماشي دارك كتبقى، زعما ماشي غير دارك بوحدها اللي كاينه في مراكش ولا دارك بوحدها اللي كاينه في كازا ولا كاينه في اكادير، عطا الله الديور، زعما الله يسهل عليك. فغندويو على هذه القضية ديال القانون، ومن بعد غندويو على كيفاش انك تختار قبل كاع ما تلاقى مع هذا الحاج، كيفاش تختار الدار مزيان، باش تختار في الموقع اللي vraiment. دابا مثلا مراكش، مثلا ندويو على المثال ديال مراكش، ما غاديش نمشي انا نمشي عند واحد كاين في المحاميد تسعود ولا كاين في العزوزيه ونقول ليه راه باغي ندير ال Airbnb arbitrage، يقول لك يا وليدي مرحبا، ولكن. ماشي غادي تسمع لي انا وتمشي لشي بلايص اللي vraiment ما عندهمش علاقة بالسياحه، واخا كاينين في مراكش كي ما عندهمش علاقة بالسياحه. العزوزيه اخويا عرفتي فين مشيتي ولا فهمتي، وكيقول لك لا راه ال business ما فيهش، انت راه الموقع اللي اختاريتي اللي ماشي هو. اولا مثلا تمشي لكازا وتمشي لتيت من الليل ما عندها حتى معنى، ولا تمشي لحي الرحمة ولا فهمتي الاحياء. شوف بعدا اول حاجة غادي ندوي على المناطق اللي صالحه فيهم Airbnb arbitrage في المغرب. ندوي على المدن، نبداو من التحت. كاينه الداخلة، تبعها اكادير، تبعها الصويره، تبعها مراكش، تبعها كازا، الرباط، تبعها الرباط، تبعها طنجه، تبعها قنيطره، تبعها شفشاون. هادو هما البلايص هادو. عاد ديك الساعات كتشوف الاحياء اللي خدامه فيهم، اللي كاينه فيهم. تبعهم فاس، نسينا فاس مكناس شوية، mais فاس. غادي تقول لي الرشيديه، زاكوره، مرزوقه، هادوك خدامين بواحد ال niche في شكال، هادوك ما عندهمش علاقة بال Airbnb، هادوك كيخدم ب les maisons d'hôtes بزاف، les agences de voyage كيجيو. اصلا هو كيكون كيجي غير trip، ماشي جاي مقصود باش انه يجي للرشيديه ولا يجي لورزازات. ياك هذا هو المغرب، هذا هو المغرب السياحي. ياك العيون passage. شوف كاين واحد القضية، كاين بعض المدن اللي ما غاديش نذكروهم دابا mais ça marche فيهم، بحال العيون ما قليله Airbnb، واغلبيه الناس ما sont pas professionnels، ما ديراش هي زعما ك business. ياك كاين بعض المدن اللي تقدر انت دير فيهم Airbnb وتعرقها فلوس، عرفتي تعرقها فلوس زعما تحلب فيهم فلوس ديال بصح، تخربها. لحقاش عرفتي علاش؟ لحقاش بوحدك. انا هادشي وقع ليا في الداخله، من 2010، من 2010 لا ملي بديت في Airbnb من 2014 حتى الكورونا كاين بوحدي. وكاينين دابا هاد المدن في المغرب فيهم ال marché خاوي. كاين لا دابا انا كنولي هكا كتفلى في الثمن. اليوم درت $70، غدا ندير $150 وتجيك فهمتي. يعني كتولي بوحدك، كيكون عندك ال monopole في الاول فهمتي، من بعد صافي كتادابطا مع ال concurrent ولا غير. كاين بعض المدن اللي تقدر تصدق لك انت الاول فيها فهمتي، وكاين المدن اللي كتلع عليهم la demande بزاف. شوف حتى في اختيار المدن، الصويره قلناها ياك، قلنا حتى في اختيار المدن في ال arbitrage على حسب la personnalité ديالك. كاين اللي دابا ما يقدرش يجي لمراكش او ما يقدرش يمشي لكازا يدير ال arbitrage، كيقول لك لا انا واحد ولد المدينة صغيرة ما نقدرش فهمتي. داكشي كيكون عنده شخصية يعني ما يمكنش تدخل فيه. هذيك الساعة ندويو على الاحياء، ديالهم، الاحياء اللي خدامه فيهم ال Airbnb او اللي خدام فيهم location courte durée. هذيك الساعة نشوفوا واش خاصك appartement deux chambres ولا ستوديو. هذيك الساعة تلاقى مع الحاج، اخر حاجة هو هذاك هادشي كلشي. يعني بحال هكا خاصك دير واحد ال business plan هو الاول، هادشي كلشي كيبغي منك ورقة وستيلو، فما كيبغيش داك التلاح هكا راه داكشي فيه الفلوس يلاه نمشي. ولكن بلاتي دقه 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 حتى كتاناليزي مزيان عاد كتمشي. انت ملي كتمشي انا نوريك كيفاش تقنع داك الحاج، انا نوريك كيفاش تقنعو مزيان صافي. لا عشان انا مغربي وانت مغربي، عندنا شي بوطونات une fois كنقيسو دوك البوطونات صافي كنتقنع فهمتي زعما فهمتي كنزكا. اول حاجة انا ندوي على البطونه ديال الفلوس، والبطونه ديال القانون ديال رانا خايف من القانون، والبطونه ديال الهناء ديال الهنا، باغي نتهنى، ما باغيش صداع الراس، ما باغيش صداع الراس وما قد على مشاكل وفهمتي وباغي فلوس. هادو كاينين، هادو غنوريك كيفاش تقنع، نوريك كيفاش تقنعو صافي. الفيديو الجاي نشرح لك كيفاش. الله يستر. على مولانا. يلا تهلا.